وهنا البنات شوفوا كيما راني قلت لكم، بمجرد تحركوا كيما هاك راح تشعل لكم هذه الشاشة كيما راكم تشوفوا. هنايا عندنا درجه حرارة المياه، فهمتوا عليا البنات؟ مثلا كي تكون 40% هذه اوتوماتيكيا راح تسخن لك الماء. هذه معلومة راح نضيفها، باللي راح يتكفح الماء وحدها وتجبد الماء وحدها وتسخن الماء اوتوماتيكيا، فهمتوا عليا البنات؟ هي اوتوماتيكيا تلقائيا راهي تسخن الماء وتجبد الماء وتسرب الماء، يعني تكفحوا، فهمتوا عليا البنات؟ معليش، هنا راح نشرحوا اول ايقونة. هذه الايقونه عندك اعلى درجه حرارة للمياه، يعني تغلي لك الماء، اعلى درجه هي 90 كيما راكم تشوفوا، اخفض درجه هي 20، وتحبي ديري المياه باردة تماما، فهمتوا عليا البنات؟ من تحركيها او من تختاري من هنا. شوفوا البنات، كل برنامج عنده يعني درجه معينة ما يفوتهاش، سواء اعلى او اخفض، فهمتوا عليا البنات؟ انا هنا راني دايرة مثلا راح نبدلكم، مثلا ندير هذا. شوفوا البنات، هذا برنامج coton eco، اي قطن اقتصادي او هكذا، عنده درجة الحرارة، يعني هو راح يديرها لك تلقائيا، تحبي تخليها كيما هاك، تحبي تغيري فيها، فهمتوا عليا البنات؟ تحبي يعني تغيري في الاعدادات. هنايا عندكم درجة الحرارة المياه، تحبوا تضغطوا 30، 20، تحبي تغسلي بالماء بارد تماما وهكذا، و60، يعني في هذا البرنامج اعلى درجة هي 60، فهمتوا عليا؟ معليش، ننتقلوا للمرحلة اللي بعدها. عندنا هذه عدد الدورات في الثانية، 1000 دورة و800 و640 وما ذلك. ما عليناش، هنايا راح نفهمكم في هنايا اش معناتها عدد الدورات في الثانية. هذه عندها علاقة بالتنشاف، فهمتوا عليا؟ يعني كان ديري مثلا كيما هاك راح الملابس تكون نادية، فهمتوا عليا؟ ما تنشفش 100%. كل ما تعلي هنايا الدرجات تخليها 1000 يخرجوا ناشفين تماما، يعني نقدر نقول لك ناشفين تماما، ناشفين، فهمتوا عليا البنات؟ وتقدروا تبدلوا من درجة الدوران، فهمتوا عليا البنات؟ يعني كل ما كانت أسرع راح تخرج الملابس يعني ناشفة تماما. ما عليناش، حنايا راح ننتقلوا اللي بعده. هكا هذه اللي بعده، هذه خاصة بالغسل الذاتي كما راكم تشوفوا هنايا. الغسل الذاتي يعني تكليكي عليها هاك راح يتفعل الغسل الذاتي. وعندها خدمة ثانية أيضا، كي تطولي ضغط عليها كيبدا يحسب لك 3 2 1. هذا الغسل الذاتي. الغسل الذاتي يعني هذه الماكينة تغسل ذاتها بذاتها داخلانيا، فهمتوا عليا البنات؟ هذه العملية راح نديروها مرة كل عام، فهمتوا عليا البنات؟ مرة في كل عام نجو نشرو لها هذيك الحجرة كيما كتجي الكلس كيما تاع la vaisselle تاع الماين، وراح ترموها هنا. بدل ما ترموها هنا راح ترموها هنا، وراح ديروا هذا البرنامج درجة، يعني نتوما تضغطوا والو، اكليكو هنايا ضغطة مطولة راح يحسب لكم 3 2 1، اوتوماتيكيا راح يفعل لكم درجة 90 وهي اعلى درجة، راح يدير لكم هنا 600 دورة، ايه، وراح يتفعل الغسل الذاتي لمدة 2 ساعة و32 دقيقة، فهمتوا عليا البنات؟ هنايا راح الماشينة الغسالة عفوا راح دير غسل ذاتي اوتوماتيكي داخلي نفسها لنفسها. ما عليناش، يعني اذا كنتوا حابين نشرح لكم ولا ندير لكم فيديو يعني تطبيقي، قولوا لي في التعليقات وباذن الله راح نرغب لكم ننفذ لكم طلبكم. صح البنات، ما عليناش. هنايا راح نروحوا باش تلغوا هذه الميزة. مثلا انا راح نروح منه باش نلغي هذه الميزة، ما علي الا الضغط مرة ثانية مطولا، راح يحسب 3 2 1 وراح شوفوا البنات، ويعني وتروح كيما هكا. هنا راني لسه في النظام. شوفوا البنات كي تعودي في ذا النظام مهما عبصتي هنا ما راح يتبدل والو، الا في حاله تضغطي هنا ضغطه مطولة 3 2 1 راح البرنامج normalement هنا دركا كي نكليكي يبدا يتغير هنا، هذا ان دل يدل على ان البرنامج تبدل. فهمتوا عليا البنات؟ فهمتوا؟ استناو البنات. وهنايا اذا كنتوا راح تبدلوا ما بين برنامج وبرنامج وما حبيتش تمشي لكم هذه، ارجعوا اضغطوا هنا على هذه البوطونه كيما هكا، اهي طفى، ترجعوا كيما هاك. شوفوا البنات كيما هكا هي رجعت تمشي وتقدروا تحركوا كيما تحبوا. ما عليناش، راح نروحوا للزر 1 2 3 4 4. هذا ثاني عنده اكثر من خدمة. اول خدمة بمجرد تضغطوا عليه هكا، شوفوا البنات بمجرد تضغطوا عليه راح يدير لكم اش راح يدير لكم؟ راح يدير لكم منع اللمس. شوفوا البنات بمجرد انا ضغطت عليه ويعني هذا الضوء توهج لي. شوفوا البنات هنا ما مجرد راح نضغط هكا راهي تتبدل كلش. بمجرد نرجع نضغط هذايا، شوفوا كيما هي مرسومه لكم الرمانه، قال لكم اضغطوا يا اما 3 مرات 3 كيما normalement هنايا. شوفوا البنات استناو، c'est 2 1.